قضية التجسس على هاتف الأميرة ليست إلا قطرة في بحر من الانتهاكات لحرية التعبير والخصوصية في الإمارات. إلى جانب استخدام السلطات لبرمجيات التجسس المتطورة لاستهداف أي شخص يعتبر تهديدا للدولة، يعني يواجه المواطنون المقيمون غرامات كبيرة وأحكام بالسجن بسبب منشورات على مواقع التواصل الاجتماعي. على مدى السنوات القليلة الماضية وسعت حكومة الإمارات بشكل كبير من قدراتها في مجال المراقبة. في هذا الجو من الانتهاك الحقوقي ليس من المفاجئ أن تستعمل برمجيات للتجسس ضد عضو سابق من العائلة الملكية وأي أحد يعتبره الحكام عدوا لهم بصفة عامة.